بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم في قناتنا، قناة كروشيه كورنر. بالنسبة للناس اللي أول مرة تشوفني أو تشوف القناة، أنا اسمي ريم حبيب. أتمنى طبعا إن فيديو النهاردة يعجبكم. أتمنى إن انتوا تشرفوني وتشتركوا في القناة. أتمنى إن انتوا تفعلوا الجرس عشان يوصلكم إن شاء الله وبإذن الله كل جديد في القناة. بالنسبة للنهاردة إن شاء الله وبإذن الله هنعمل مع بعض شال جميل جدا هيعجبكم إن شاء الله، سهل التنفيذ، بسيط بإذن الله. آم، انا جربت الخيط. كان عندي خيط والخيط تخين، فجربته. ولقيت اني لما عملته بإبرة قد الخيط او مقاس الخيط زي ما بتقول التعليمات، لقيت ان الوردة ناشفة جدا وواقفة ومش فلافي ومش حلوة كده. فجربت ان انا اعملها بإبرة اكبر، مرة ونص، درجة ونص قصدي. يعني ده كان اخر الخيط 5، جربت اعمله بإبرة 6.5. كانت احسن شوية. لكن لما جربت ان انا اعمله بإبرة 8 كان الوضع افضل كتير، ادتني وردة كبيرة. الواحدة كانت عندي كبرت طبعا. وادتني مرونة في الوردة، ما خلتهاش واقفة وخلتها فلافي وجميلة يعني طرية قوي وحلوة قوي. فانا افضل في الوحدة دي ان الخيط ما يكونش مكتوم. نستخدم مقاس اكبر بكتير من المقاس الابرة اللي احنا هنستعملها. وعموما جربي وشوفي، انتي بتبقى ايدك اللي ماسكه الخيط هي اللي هتبقى المقياس بتاعنا. هنبتدي ان شاء الله ونقول بسم الله ونشوف الوحده دي بتشتغل ازاي. هنبتدي ونقول بسم الله باننا نعمل مع بعض دايره سحريه. طبعا احنا عارفين الدايره السحريه، بمسك الخيط على طرفين صباعي بالشكل ده، وبعدين ببتدي اقلب الشغل معايا كده، واقلب الخيط وابتدي اسحب معايا بالشكل ده. تمام. امسك الخيط ما اسحبش للاخر، وابتدي اعمل 3 سلسلة ارتفاع، 1 2 3. تمام، بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. هبتدي اعمل في الدايرة هنا 15 عمود. بسم الله. 1 2 3 4. تمام، هكملهم 15. يبقى معايا بالشكل ده. طبعا احنا هنحسب ال3 سلسلة عمود، يبقى النتيجة معايا في الدايرة 16 عمود. تمام. هبتدي اسحب معايا الخيط بالشكل ده واقفل الدايرة شوية. تمام. وابتدي علشان اطلع السطر التاني، هبتدي اعمل ايه؟ 1 2 3، واقلب الشغل معايا. هبتدي اعمل فوق الاعمدة اللي ورا بعض دي. هبتدي اعمل عمود. تمام. الدور التاني زي الدور الاولاني بالظبط، هعمل عمود مع اختلاف بسيط اني هعمل سلسلة في النص يبقى هعمل عمود سلسلة عمود. تمام. هكرر معايا كده، عمود سلسلة عمود، يبقى فوق كل عمود عمود. تمام. وبين كل عمود وعمود سلسلة. بس اتأكد من حاجة، اني عندي ال3 سلسلة ده عمود هيتعمل فوقه عمود. تمام. يبقى انا عملت السطر التاني بالشكل ده، فوق كل عمود عمود، وبين كل عمود وعمود سلسلة. انا كده عملت 15 عمود. اخر عمود عندي اللي هو ال3 سلسلة، هبتدي بالشكل دوت، واجي فوق السلسلة اخيرة وابتدي ادخل فيها. تمام. واعمل عمود. انا كده عندي 16 عمود، بينهم فراغات، كل فراغ وفراغ سلسلة. تمام. اتمنى يكون واضح يعني. ابتدي اطلع ايه؟ هطلع 3 سلسلة، 1 2 3، وهقلب الشغل معايا هاجي في اول سلسلة او اول فراغ، هبتدي اعمل فيها عمود بلفة. تمام. فانا كده كونت الحلقة دي. الحلقة دي اللي هعمل فيها ورقة الوردة بتاعتي. هعملها ازاي؟
هبتدي باني اطلع 3 سلسلة، 1 2 3، وادخل في الحلقة دي اعمل 6 عمود. يبقى دي 1 2 3 4 5 6 بالشكل ده كده. يبقى هيبقى عندي دي شكل ورقة الوردة بتاعتي بالشكل ده. تمام. هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اجي على الفراغ اللي بعدها وهعمل منزلقة علشان اثبت فيها الوردة بتاعتي او ورقة الوردة بتاعتي. تمام. هبتدي اكرر الورقة دي 6 مرات. يبقى هبتدي اطلع 1 2 3 سلسلة، وفي الفراغ اللي بعده هبتدي اعمل عمود بلفة. تمام. هيبقى انا عندي كونت هنا حلقة، هبتدي اعمل في الحلقة دي 6 سوري، هطلع الاول 3 سلسلة ارتفاع العمود بتاعي، وهعمل في الحلقة دي 6 عمود بلفة. يبقى دي 1 2 3 4 5 6. وهكرر باني اجي في الفراغ اللي بعده معايا بالشكل ده كده. الفراغ اللي انا اشتغلت فيه، الفراغ اللي بعده هبتدي اعمل منزلقة علشان اثبت ورقة الوردة بتاعتي. يبقى عندي الورقات هتتكون بالشكل ده. هكرر معايا ورقات الوردة معايا، هكرر معايا 6 مرات. هعملها لحضراتكم كمان مرة. 1 2 3 سلسلة، في الفراغ اللي بعده هعمل عمود. تمام. هعمل 3 سلسلة ارتفاع، وبعدين ابتدي ادخل هنا اعمل 1 2 3 4 5 6. هعمل اجي في الفراغ اللي بعده وابتدي اعمل منزلقة معايا بالشكل ده، وابتدي اكرر معايا كمان الورقات لما يبقى عندي 6 ورقات. هاخد بريك اعملهم وارجع لحضراتكم تاني. ورجعت لكم بعد البريك بعد ما اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 بتلات او ورقات من الوردة زي ما شرحت لحضراتكم بالظبط. هبتدي دلوقتي اعمل ايه؟ هبتدي اني اسس اني اعمل الوردة التانية، لان كل واحدة فيهم متشابكة مع التانية في النص بالظبط. يعني ادي اول واحدة، تمام، التانية بتتكون عليها. فهنبتدي بالشكل ده نكون او نأسس الدور الاول اللي هو دوت للوردة اللي بعد كده. هنعمل ازاي؟ هبتدي بسم الله، هبتدي اطلع 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 بالشكل ده كده. وهسيب الفراغ الاول والتاني واجي في الفراغ التالت وهعمل منزلقة. تمام. يبقى انا عملت 7 سلسلة. اوكي. وهبتدي اعدي الفراغات دي واجي هنا اعمل منزلقة. هبتدي اطلع 3 سلسلة. 1 2 3. والتلاتة سلسلة دولت هيبقى اول عمود في ال16 عمود اللي هعملهم للوردة الجديدة. هبتدي اقلب معايا الشغل وهبتدي ادخل في السلاسل دي وابتدي اعمل 15 عمود. 1 2 سوري
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. يبقى انا كده عملت ال16 عمود اللي هبتدي بيهم الوردة التانية في السطر بتاعي بالشكل ده كده. تمام. فالمفروض هعمل ايه؟ المفروض ان انا هبتدي اطلع 3 سلسلة عشان اعمل السطر التاني في الوردة. هنا الوردة دي هتختلف عن الوردة الاولانية في اني هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اعمل واحدة سلسلة بس. تمام. وابتدي في اول بتلة او اول ورقة وردة تقابلني. تمام. وهاجي انا عندي هنا 3 سلسلة واول عمود. فوق اول عمود هدخل. تمام. واعمل منزلقة. اقولها لحضراتكم تاني. يبقى انا دلوقتي عشان اعمل السطر التاني لازم اثبت الوردة الاولانية في الوردة التانية. هعمل ايه؟ هطلع سلسلة. سوري، هي 3 سلسلة. هنا سلسلة. تمام. وعندي اول بتلة هتقابلني في الوردة الاولى. هبتدي عندي هنا 3 سلسلة وعمود بلفة. فوق العمود اللي بلفة هبتدي ادخل واعمل منزلقة اني اثبت الوردتين مع بعض. فكده انا عملت سلسلة واحدة. يبقى هعمل سلسلتين، 1 2، ويبقى كده اول عمود في السطر او التاني. وهبتدي اقلب الشغل وابتدي اعمل فوق كل عمود عمود، سلسلة، عمود. يبقى هبتدي اعمل ال16 عمود تاني او ال15 مع الاول معاهم. يبقى هبتدي اعمل 16 عمود بين كل عمود وعمود سلسلة. تمام. سلسلة، عمود، سلسلة، عمود بالشكل ده كده لحد ما اوصل لاخر السطر معايا. سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة. تمام. لما يبقى عندي 16 عمود، طبعا مش عايزة افكركم ان احنا الاول 3 سلسلة هنا دول بيتحسبوا معايا من اعداد الاعمدة. يا ريت ما ننساهمش علشان يبقى العدد معانا مظبوط. كل مرة دايما متأكدين ان احنا اشتغلنا على ال3 سلسلة اللي في اخر الشغل. سلسلة واقلب معايا بالشكل ده كده وادخل في السلسلة الاخيرة وابتدي اعمل، سوري معلش بتبقى شوية عشان مقلوبة. مش عارفة في ايه مش راضية تطلع معايا. ثانية واحدة. بالشكل ده الحمد لله.
هبتدي بقى اكرر اني اطلع 1 2 3 واقلب معايا الشغل وابتدي اعمل بتلات الوردة زي ما قلت لحضراتكم. في اول فراغ هبتدي ادخل فيه، تمام، واعمل 1 2 3 وابتدي اعمل 6 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. وفي الفراغ اللي بعده هبتدي اعمل منزلقة معايا بالشكل ده كده، وابتدي اطلع 1 2 3 واكرر اني اعمل الست بتلات للوردة. هخلص الست بتلات وارجع لحضراتكم تاني نشوف هنعمل ايه بعد كده. ورجعت لكم بعد ما اشتغلت الست ورقات بتاعت الوردة بتاعتي، تمام، بالشكل ده كده. يبقى انا كده خلصت الوردة التانية وهبتدي اسس للوردة التالتة. هبتدي اعمل نفس الخطوات مع اختلاف بسيط اللي هيتكرر بقى معايا طول الشغل او طول الشال اللي انا هعمله. يعني انا دلوقتي هبتدي اعمل الوردة التالتة. الوردة التالتة دي هي اللي هتكمل معايا لاخر الشغل بنفس الطريقة اللي هقفل بيها الوردة التالتة، هي اللي هنكمل معاها لاخر الشغل. يبقى انا كده عملت ال7 سلسلة، تمام. وهبتدي في الفراغ الاخير ده وهبتدي اعمل المنزلقة، تمام. وهبتدي اعمل 1 2 3 واقلب معايا الشغل، اعمل ال15 عمود بتوعي الثابتين اللي هأسس بيهم الوردة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. تمام. هكرر اللي عملته في الوردة التانية باني هبتدي اعمل ايه. هبتدي اطلع السلسلة الاولانية او اول سلسلة في السطر التاني او في الدور التاني، وهبتدي اخد البتلة اللي على ايدي الشمال اول بتلة تقابلني، وهبتدي في مش في التلاتة سلسلة اخر حاجة، لا، في العمود اللي بلفة، تمام. وهدخل واعمل منزلقة بالشكل ده كده عشان اثبت الوردة. التتابع بتاعي الوردة دي في الوردة اللي قبلها. هبتدي اعمل 2 سلسلة 1 2 واقلب الشغل معايا، وابتدي اكمل باني اعمل ال15 عمود وبينهم واحد اللي بينهم السلسلة بتاعتي، تمام. 2 هخلص معايا بالشكل ده. يبقى بعمل 15 عمود وبين كل عمود وعمود سلسلة عشان اعمل الفراغ بتاعي. يبقى بالشكل ده كده هكمل للاخر سلسلة،
سلسلة، عمود بالشكل ده كده. نفس التكرار بتاعي ما فيهوش اي اختلاف غير حاجة بسيطة هوريها لكم دلوقتي، وهي دي التكرار اللي هكرر بيه. الوردة الثالثة دي هي اللي هتمشي معايا كل طول الشال بتاعي اللي انا هعمله. تمام بالشكل ده كده. هكمل كده معايا. سلسلة، اخر حاجة اخر عمود عندي بالشكل ده كده، وهبتدي اعمل فوقه سلسلة. تمام. يبقى انا شبكت الوردة الثالثة من الجزء ده. تمام. انا كنت مشبكة الوردة التانية في البتلة هنا، فانا عندي البتلة الاولانية والبتلة الاولانية هنا متشبكين. فهعمل ايه؟ هطلع بسلسلة. تمام. وهشبك في البتلة التانية. يعني انا شبكت دي في السطر اللي قبله، يبقى هشبك في البتلة دي. تمام. يبقى هشبكها هنا وفي نفس المكان زي ما قلت لحضراتكم فوق العمود. هدخل هنا واعمل منزلق، وبكده يبقى انا ثبت الوردة الثالثة في جزئين اتنين، الجزء من هنا والجزء من هنا. هنا في اول بتلة، هنا في البتلة التانية، لان اول بتلة متثبتة عندي في اللي قبلها. تمام. يبقى هي دي التكرار بتاعي اللي هيختلف. الوردة الثالثة اللي هتختلف عن الوردتين السابقين او اللي قبل كده. يبقى انا شبكت في اول جزء الناحية دي، وشبكت في اخر جزء الناحية التانية في البتلة التانية. هبتدي طبعا اكرر اني اعمل الست ست بتلات او 6 ورقات الشجر، وابتدي اسس الوردة اللي بعدها. هو ده التكرار بتاعي لحد ما اوصل لطول الشال اللي انا عايزاه. يبقى انا كده هبتدي اعمل 1 2. تمام. وابتدي اقلب الشغل وابتدي اعمل في اول فراغ اقابله، وابتدي اسس الدايرة بتاعتي اللي هعمل فيها البتلات. 1 2 3 بالشكل ده، وهبتدي اعمل 6 عمود. يبقى هو ده التكرار بتاعي. الوردة الثالثة هي اللي هكررها معايا باني بشبكها من جزئين، الجزء الاول والجزء الثاني. ده التكرار بتاعي. هكمل طبعا طول الشال اللي انا عايزاه، 1.5 مترين زي ما انتي حابة، مع ان احنا نركز في عدد الوردات اللي بنشتغلها. يعني هنا 20 وردة، هنا 20 وردة، هنا 20 وردة. هنبتدي نعملهم شرايط بالشكل ده كده للطول اللي احنا عايزينه، وبعدين هاجي اوري حضراتكم ازاي نشبكهم مع بعض. ورجعت لكم بعد ما اشتغلت وحددت طول الشال اللي انا عايزاه معايا بالشكل ده كده. ولما وصلت لعدد الوحدات الشرايط او عدد الشرايط اللي انا هعملها جنب بعضها وهبتدي اركبها مع بعضها، يبقى احنا كده هنوصل لاخر جزء عندنا، وهو ازاي نبتدي نشبك الوحدات بتاعتي او الشرايط بتاعتي عشان يكون شكل الشال. احنا هنبتدي نشبكها بمجموعة سلاسل، مفيش اسهل ولا ابسط من كده. بس في حاجتين اتنين هنبتدي ناخد بالنا منهم. اول حاجة اتجاه الشغل، لازم كل الشغل اللي عندي يبقى في نفس الاتجاه. يعني بداية الشغل يبقى هو. تمام. انا عندي اول وردة ابتديتها، هبتدي لازم دايما تبقى عندي اول وردة
ما ينفعش اني ابقى الشغل بتاعي مقلوب بالشكل ده فهبتدي اشبك من تاني وردة. لا، انا هشبك دايما من اول وردة بالشكل معايا ده، هيبقى معايا مظبوط كده، كله في اتجاه واحد. ده قصدي. احنا قلت لحضراتكم ان انا اشتغلت الوردات بإبرة كبيرة عشان تبقى مريحة معايا وسهلة، ما هيش مكتومة او مشدودة بالجامد. السلاسل هنعمل العكس، هنجيب إبرة رفيعة عن مقاس الخيط العادي، علشان خاطر هو دوت اللي هيمسك معايا الشال، فمش عايزاه يبقى مفكفك قوي وطري قوي. تمام. فيبقى احنا كده هنبتدي نحدد اتجاه الوردات بتاعتي بالشكل ده كده. ادي اول وردة. تمام. اول وردة انا اشتغلتها خالص دي، بنعرفها منين؟ من طرف الخيط اللي احنا ابتدينا بيه. تمام. لازم في نفس الاتجاه بالظبط تبقى اول وردة موجودة معايا. هبتدي احط الاتنين قصاد بعض بالشكل ده. تمام. وهبتدي اجيب الخيط اللي هشبك بيه معايا بالشكل ده، وهجيب الابرة اللي هشتغل بيها، وهبتدي اعمل عقدة بالشكل ده. تمام. هبتدي اجي في الجزء اللي على ايدي اليمين معايا، هبتدي اول وردة دي. تمام. ماشي. والوردة دي هبتدي اعمل ايه؟ في اول بتلة عندي او اول ورقة عندي هبتدي بسم الله هعمل بالشكل ده كده. انا عندي هنا التلاتة سلسلة. ماشي. واول عمود هدخل في اول عمود وابتدي اسحب معايا بالشكل ده كده. تمام. وهعمل معايا سلسلة. تمام. يبقى انا كده عملت اول سلسلة. هبتدي اعمل 1 2 3 4 5 6. وهبتدي اعد 1 2 3 وهبتدي اشبك في التالتة. تمام. الحاجة التانية اللي هناخد بالنا منها، اول حاجة احنا حددنا الاتجاه الوردات، تاني حاجة هنحدد اتجاه دخول الابرة، لان دخول الابرة في اليمين غير في الشمال. في اليمين هنبتدي ندخل الابرة من فوق لتحت بالشكل ده. تمام. انا سحبة الخيط معايا ومريحاه قدامي، هبتدي ادخل من فوق لتحت بالشكل ده كده. سوري. كده. وابتدي اخرج، اسحب الخيط معايا واعمل غرزة حشو. هعمل 6 1 2 3 4 5 6. والبتلة اللي عليها الدور هبتدي طبعا دلوقتي انا في الجزء الناحية التانية هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اقلب البتلة معايا بالشكل ده كده. يبقى انا البتلة ده وشها، هبتدي ادخل من تحت لفوق بالشكل ده كده، واسحب الخيط معايا. تمام. يبقى عندي حلقتين اتنين، هعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 بالشكل ده كده. وهنتقل للبتلة اللي عليها الدور او ورقة الشجر الوردة اللي عليها الدور، وفي الناحية الشمال هدخل في اول عمود بالشكل ده من فوق لتحت، واسحب معايا واعمل غرزة حشو. يبقى تاني 1 2 3 4 5 6. وورقة الوردة اللي عليها الدور في الجزء التاني او في الوحدة اللي على ايدي اليمين، هبتدي من تحت لفوق بالشكل ده. يبقى اللي على ايدي اليمين من تحت لفوق، واللي على ايدي الشمال من فوق لتحت. هبتدي 1 2 3 4 5 6.
وهنتقل للوردة دي، تمام، او ورقة الوردة دي، وهبتدي ادخل معايا بالشكل ده كده من فوق لتحت، واسحب واعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6، وهنتقل للوردة دي وهاخد من تحت لفوق، تمام، بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، ولا اسهل طبعا، يعني حاجة سهلة جدا ان شاء الله. هنبتدي مع بعض نعمل بالشكل ده كل سوري ثانية، بالشكل ده كده هدخل من تحت لفوق واسحب الخيط وابتدي اعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6، وفي الوحدة دي من فوق لتحت هدخل واعمل غرزة حشو، تمام. هيبقى بالشكل ده التشبيك معايا. يبقى الوحدة اللي على ايدي اليمين بدخل من تحت لفوق، والوحدة اللي على ايدي الشمال بدخل من فوق لتحت. طبعا هكمل لاخر المجموعة، هشبك كل الوحدات بتاعتي، هكرر الوحدات على قد ما انا عايزة العرض بتاع الشال بتاعي. طبعا كده احنا وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. اتمنى طبعا انه يكون يعجبكم، اتمنى ان انتوا تجربوه وتقولوا لي رأيكم فيه، وتقولوا لي عجبكم ولا لا. طبعا اتمنى ان انا اكون ضيفة خفيفة عليكم، ما اكونش ضيفة تقيلة. ميرسي لوجودكم معايا، ميرسي ليكم، شرفتوني. اشوفكم على خير في فيديو جديد. ما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ميرسي ليكم واشوفكم على خير ان شاء الله، وباذن الله في فيديو جديد. سلام عليكم.